فهمتي، انا عندي ثقة في نفسي، ان شاء الله الثقة هذه نبعثها للاعبين باش معناتها تكون موجودين في الميدان، يعطيهم معناتها كل ما عندهم، فهمتي، لان نامن كون الكره معناتها فيها beaucoup de souffrance، يلزمها beaucoup de détermination، beaucoup de rage، فهمتي. c'est pas facile de gagner un match، mais avec معناتها يلزمهم يتعلموا يخدموا معناتها كما نقولها معناتها partout، يلزمهم il faut qu'ils travaillent معناتها beaucoup et dur، فهمتني. à partir de là معناتها كل شيء قابل معناتها للتصليح، فهمت. لا، والهدف نتاعنا بطبيعة الحال معناتها فريق كبير معروف الهدف نتاعو، مانيش انا باش نقول عليهم، يعني باش يطمع معناتها بطبيعة الحال الأدوار الأولى البطولة، على الأقل المرتبة الثانية. هذا هو، مانيش باش نكذب معناتها على الناس ولا باش نقول معناتها جاي المولدية باش نعملوا سياحة. احنا جايين نعملوا سياحة، جايين باش نعملوا بكل جدية، وان شاء الله ننجحوا في عملنا بفضل مجهودات الكل. وحسيت معناتها ملي جيت لهنا حسيت فما رغبة، فما ناس تحب تخدم، ناس تحب تعطي اكثر من عندها في الفريق معناتها، وهذا حسيت به، وبطبيعة الحال بالروح هذه نجموا ننجحوا.